كان معي شي 300، صار معي 100 بس. نقصت له كل دمه ولا شي. تاخدها، هجيب لك bandages يعني زي. ضلك هونيك تاخدهم واعطيني اثنين، اعطيني اثنين. لا هي خلينا نخلص هون وبعطيك. انا احب لك اخذت لك hunting. اجيبه. شو معك green او blue pump؟ Blue. ماشي. معي blue pump، blue tac، في pump تاني هون ازرق. اخدها واعطيني blue tac بربك. لا. اذا لقيت لي green tac دغري اعطيني. يلا كنت بدي يكون معي two kills، اخر شي نط لتحت مثل الحمار. ها. لا تنسى هذا. طيب انا عم جمع خشب لاطلع، عم صار خالص هيدا. يلا عاملين loot. قد ايه معك heavy bullet؟ Heavy bullet معي 12. ها؟ اعطيني عندك شي لقلم؟ لا. اعطيني. روح انت على هالبيت اللي قدامي. روح، ها مش looted. Okay مش هون. SCAR، SCAR هيك على الارض. شو معك كم AR؟ قلت لك SCAR. لك شو كان معك AR قبل ما تاخذ SCAR؟ Green. وقد معك صار؟ عم 261. اعطيني ماشي 48. قد معك رصاص shotgun؟ 38. ماشي. لكن انت خد هالبيت لحدي او ماخدينه. ايه انت خد هالبيت. لك اخي بقى ماشي. انا يلا صار عندي lag. نعم نعم يلا يا جاي looted يا حبيبي. قدم يلا يعني قايم. بعرف قدم. 5 دقايق ليقدم. يا ريت لو فينا نعمل له pause. هي اونلاين خيي. بعرف. هلا بقوم زيح. طب خلص عرفهم. خلاص ما شديت اشياء. مين عمر؟ انت عم مش تعمر؟ انت؟ لا مش انت. خلص ما عادش تتمسخر، يلا please ما قرفك. خي علقت، ما قرفك، شو مالك؟ مش بتمثل. نعم. افطر. طب يلا جيت، حدا خد الغرابة. خلي يكمل الدق. ما في. خي فرد مرة بس اعمل leave لل match واعطيني كل شي. اف عندك كتير مات. ونروح ناكل قدم. شو صار معك؟ لا تطلع لا. يعني هلا رح ناكل عند رباب. okay يعني جاي. خلاص. شيشة حشيشة.